مساء الورد، مساء الحب، مساء السعادة. ان شاء الله باخدكم معايا اليوم فلوج لاحلى مكان باخد منه منظمات بيتي. ان شاء الله يعجبكم، بس عايزه لايك. تعالوا معايا نشوف الفيديو. طيب دلوقتي ان شاء الله هاخدكم معايا فلوج حلو قوي لمكان انا بحبه عموما. في كل حاجه، بصي كل حاجه بتدخلي في المكان ده بتلاقيها. بس انا رايحه عشان اخد شويه منظمات، عشان عايزه اغير المنظمات اللي عندي. فهاخدكم معايا اوريكم الحاجات اللي هناك، عشان كمان اللي محتاجه حاجه لادوات المطبخ. هحاول طبعا، انا صورت لكم في الفيديو المنظمات عشان انا كان تركيزي عليها، بس اخدت كده مقتطفات من الاماكن من الاجزاء التانية او الاقسام التانية، علشان برضو لو حد عايز حاجه. وفي انا كنت عامله للمكان ده فلوج كامل قبل كده بكل اقسامه. هحط لكم في الديسكريبشن او في اول تعليق مثبت، علشان اللي عاوز يعرف او احلى مكان لادوات المطبخ التركي او العاديه عموما. بس هي عشان هابين كلكم تقولوا عليها تركي، فانا بقول عليها تركي زي ما انتوا بتقولوا. يلا تعالوا نشوفوا الفيديو، بس اضغطوا لايك واشتراك في القناه وفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصل لكم كل جديد بتاعي. اهو شوفوا من هنا المخاطير تحت، تطلعوا مقابل الالعاب وكده. ده الفرق ده. بصوا بقى كده احنا وصلنا تمام. انا هاخدكم، هو ده القسم ده اللي فيه المنظمات اللي انا بحب اخدها. همشي معاكم واحده واحده واوريها لكم القسم ده كامل تمام. بس هوريكم برضو هنا حاجه، عشان لو عايزين المفارش اللي تتحط تحت يعني طبق مثلا بتعجني، بتعملي كيكه، بتعملي يعني بسكت، بلاش تعملي حاجه، بتحطيه كده عندك على رف الرخامه بتاعه المطبخ، وبتحطي عليها الحاجه بتاعتك تمام. انا بحب دول جدا جدا جدا، باخدهم برضو من هنا تمام. كل اللي شايفينهم عندي في التصوير دول باخدهم من هنا، وبعدين ميزتهم انهم رخاص، الواحده على 600 فلس تمام. فبصراحه حلوين جدا جدا جدا. بصوا بس الوردي خالص، انا كنت واخده من عندهم الورديات تمام. وفي بقى الساده كده، تقدري تحطيهم حتى على الطاولات بره، على المفارش بره. نيو اوكي. شوفوا هدول اتباعت. How are you? Fine, ma'am. How about you? فاين فاين. شوفوا هدول بعد روعة فيهم كذا نقشة. اي هدول حلوين، عطني من هدول ثنتين، عطني ثنتين. في ابيض، في ابيض وايت. اي عطني وايت. شوف تو give me two white and two black. شوفوا يا بنات دول برضو حلوين قوي. على فكرة مش بلاستيك، هي من تحت بلاستيك. وايت ماكو اسود. عطني بصوا يا بنات، ديت تحفه قوي، اللي هي خضرا الفرع كده شجره، حلو قوي بجد، تحفه جميل. والخامه بتاعته على فكره حلوه، مش نفس التاني اللي عارفينه اللي بيبقى اخضر قوي، اللي بيبقى شويه على بلاستيك. لا ده على خام، والفروع بتاعته شويه قويه، لما تحطيها تحت حاجه وتصوري عليها بيبقى شكلها جميل جدا. كله اسود نفس ايه في الوان تاني ولا بس كله اسود؟ الوان هذا في يعني لايك لا هذا اول انا عارفه، هذا شكله مش كلام. باخد هدولت. بص بنات، من فوق دانتيل ومن تحت البلاستيك، فاهمين؟ برضو سعرها 600 عشان اللي عاوز يعرف تمام. بصوا بقى بقيت الاشكال مشمع تمام، بس شكلهم حلو قوي. مشمع على داخل خام، بس دولت العاديين المعروفين خليهم يولون تمام. انا احب قوي دول الخامات، الخام انا اعشقه يعني، بيني وبينه حب رهيب. بصوا المفارش بحبهم جدا صراحه. شوفوا الحاجات دي كلها في التصوير بيبقى شكلها جامد اخر حاجه. شايفين ده ورق، مش اسمه ايه، مش مفرش او كده، بس هو ورق تمام. يلا خلونا نكمل احنا جايين عليه. شوفوا عرفتوا بقى ان انا بحب دايسو ليه؟ حاجته يا جماعه رهيبه. دي كاتنج بورد، تشكيله كبيره من الكاتنج بورد اهي. السوشي طبعا، قسم السوشي قبل كده انا عملت معاكم فلوج وانا بشتري حاجه السوشي وعملته معاكم تمام. مريالات المطبخ عسل قوي، عارفينهم كده، دي حلوه قوي، دي لذيذه.
البيضة دي برضو لذيذة، البينك برضو لذيذة، حلوين عندهم لزاز، فاهمين؟ بجد لزاز قوي قوي قوي. مواعين طبعا مش محتاجة ان انا اقول لكم مواعينهم اصلا قد ايه حلوة، حلوة كده والوانها تشرح القلب. انا ماشية معاكم بس على السريع كده عشان عايزة اوريكم المنظمات. يلا حبيبتي روح قسم المنظمات بعد اذنك. اه دي بتاعت بصوا عشان لو عايز تحطي عليها شوكليت، مقالي، اي حاجة تصفي عليها. في احجام، في الحجم الصغير وفي الحجم الكبير. بس دي ما فيهاش برضو. شوفوا بقى، دي ما فيهاش بلاستيك، هما عاملينهم شوفوا للسفرة، بس انت تقدري تاخديهم تغطي بيهم مثلا من فوق على الغسالة عشان تحافظ لك عليها، او على تلاجة من فوق لو انت من زي مثلا كده بتحطي حاجات على التلاجة من فوق، او الدي فريزر. تمام، فدول على فكرة حلوين جدا جدا جدا. انا راح اخد واحدة، عرفتوا؟ يلا باخد واحدة بعد. وفي برضه اللون ده، والله مش عارفة شكلي هاخد اللون ده، اللون ده حلو. لا خلينا ناخد اللون ده، نجيب البلاستيك ناخد ده. في طبعا كل الالوان. تمام. طيب تعالوا، الصواني طبعا الكيوت المعروفة عندهم قد ايه هي كيوت ولذيذة، لذيذة موت يعني، لذيذة موت موت موت. مش عارفة أنا دايسة عموما شهادتي مجروحة، لأن بيني وبينه حب كبير على طول 24 ساعة عنده. أغلبية حاجتي أحب أخطفها من عنده كده. بصوا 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 الجمال، بصوا الرقة. طيب بلاش، شوفوا العسل، يا ربي يا ربي على الحلاوة. يلا يا بنات، قبل ما تكملوا الجولة بتاعتنا انزلوا بسرعة تغطوا لايك، ولو ما اشتركتوش لسه اشتركوا، فعلوا جرس التنبيهات، واكتبوا لي كومنت حلو، وارجعوا كملوا الفيديو معايا. في برضه دول يا بنات باشكالهم بالوانهم. تمام، و200 فاهمين؟ الرولات دي حلوه، 200. في دول وفي منقطين دول، وفي دي ممكن حلوه برضو. عارفين مش لما في الدروج زي ما قلت لكم، فوق مايكرويف، فوق الثلاجه، فوق الفريزر، فوق الغساله، تحطيه منها. تمام، في الساده وفي الملون. انا هاخد واحده من الملونين. وفي بقى دولت عشان ابيض من تحت، تحطيهم تفرديها وتحطي عليها الحاجه بتاعتك اهي، برضو ب600، بس مفيش عريضه. تعالوا بقى نخش على المنظمات. تعالوا نخش على المنظمات كاهو، قسم المنظمات كلها. نمشي بقى واحده واحده ونشوف هناخد ايه. كنت انا عايزه اخد زي دي البينك، كنت انا واخده منها قبل كده لو تتذكروا يا بنات، حلوه قوي، حلوه قوي قوي قوي، بس ما فيش بينك يا خساره. بس اخد اللون ده، اخد واحده اللون ده، حطها تحت عشان مش تضايق انا. شوفوا بنات بتوع التلج هنا حلوين قوي. دي عسل، دي بقى شربات. بصي صغننه ازاي، يا ربي تخلي التلج عسل صغير صغير وحلو قوي. دي سكر قوي، هاخد واحده برضو لان انا كل ما اجي اخد من اشكال تانية ما اخدش دي. انا هاخد واحده من دي. تعالي واحده حبيبي. دي ميكي. تمام، بصوا هنا برطمانات دي الجرات الكبيره حلوه قوي، تحط فيها حاجتك اهي. بقى منظمات بقى هنا عالم كبير قوي. شوفوا هذه بدينار 600، هدول تقريبا على 600 هدول على 600. تمام، بصوا البرطمانات، برطمانات اهي كتيره واشكال كتيره.
تمام. انا بعتبر البرطمانات من ضمن المنظمات، لان هم فعلا يعتبروا من ضمن المنظمات بتاعتك اللي تنظمي فيهم حاجتك. تمام. يعني لو انت بتعملي مربات، تمام، او بتعملي اي حاجه، حتى كريمات، خلطات، هنا عندهم تشكيله البرطمانات حلوه قوي. انا كل برطمانات اغلبيتها من عندي، اللي عندي يا اما من ايكيا او من هنا. هم دول زي اللي عندي، بس كل الاحجام واخدهم دول من هنا. تمام. بصوا ده حجمه حلو، وده حلو قوي، ده حلو بالغطا بتاعه. تمام. شوفوا، انا بقى همشي لكم واحده واحده وانتوا تشوفوا، عشان خاطر ايه، مش هقدر اوصل لفوق. اهو شايفين الاشكال بالقياسات، باللي هو كده، اللي هو لابس الدانتيل كده، خامه الدانتيل والساده، ودول اللي هو بقى بيتعلقوا اهمت برضو. شوفوا شكلهم حلو قوي كده، اكبر اصغر اصغر اكبر وهكذا. دول زي اللي انا كنت جايباهم لماما لو تتذكروا، بس كنت واخده لماما اللون الاخضر، كان حلو قوي. ديت برضه حلوه، خلاص فيها حاجه. والله لغايه دلوقتي انا مرستش على اي منظمه. بصوا دول برضو عايزه اخد منهم واحد لمطبخ التحضيري عندي، بس خليني اشوفه بس هو مفرغ ولا انا اللي هقعد افرغ. دولت حلوين قوي، عشان خاطر هو شفت الطباخ بتاعي اللي هو التحضيري، اشوف له من دول او ديت، مش عارفه. شوفوا برضو دي، خلوني بس دقيقه اخلص الاول المنظمات، بعدين اشوف الموضوع ده. هذه خاف تكون ضعيفه، مش عارفه رفيعه ولا عريضه. طيب خلينا نكمل المنظمات بتاعتنا. شوفوا بتوع الكاتشب، مايونيز، الصوصات كلها. بصوا دول برضو يا بنات، شوفوا شوفوا عسل ازاي، والخامة بتاعتهم حلوة قوي، خامتهم حلوة قوي قوي دول، يا ربي حلوين جدا. بصوا الحجم، في صغير، في الكبير، في اللي هو الجار كده عامل. بصوا اهو شايفين، دول عسل جدا. عارفة لو انت بتعملي، بصي لو بتعملي قولي معايا اسمه ايه، اللي هو الحليب المكثف والسوسيات والحاجات دي، يعني تقدري تجيبي من دول وتعملي فيهم. بس دولت برضو، بس دول احلى. البطالة، مادة الزيت، منظمات برضو، كل المنظمات اللي تتخيلوها، للمعالق، لكل حاجة اهي، اهي كل المنظمات هنا بقى. شوفوا بقى اللون البلاك جميل قوي ازاي، برضو بكل احجامه. عرفتوا بقى انا اللي بحب هنا، عشان بلاقي كل اللي انا عايزاه. انا بقى دلوقتي مش ثابته اي لون انا عاوزاه، لسه هشوف، لان اللون اللي هاخده هاخد الطقم كله ليه، سواء يعني الحمام اللي هو اللي بره، او حمام الغسيل، او كله يعني فلسه هثبت. انا بس هوريكم كده على السريع، وانا بعد كده اختار على راحتي عشان اعرف اختار، واحتمال اخد من دول شكلهم حلو و200. دول شايفينهم بس. خلوني بقى انا ايه كده وريتكم. بصوا هنا برضك دول البوكسات اهمت، برضو اشكالها والوانها وانواعها واحجامها، كل الاحجام. وفي دول كده اللي هما بيتقفلوا، بوكس كده يتقفل كامل، ده حلو برضو، هاخد منه واحد، محتاجاه ده انا، حاجات عندي معينه. بصوا برضو المنظم ده حلو جدا جدا جدا. بصوا، وتقدروا تاخدوا منه كده واحد وتعملوها انتوا كدوره فوق بعض، شايفينه حلو قوي ده. شايفين دي بقى العلب البلاستيكات، برضو في منظمات اهي. يا ربي شوفوا دي حلوه قوي، الله حلوه قوي المطره دي.
شكلها عسل. بصوا ديت، بصوا ديت، لحظه هوريها لكم. دي بقى تنفعكم جدا في السفر، في شاليه، في اي حاجه. بتتفتح وتتعبى ميه وتلج، تمام، وتتحط، تفضل كده فيها ميه ومتلجه، وتحطوا من هنا او عصير، تمام، حلوه. وفي الاخر بعد ما تمشوا وتبقى تلموها وتقفلوها. على فكره دي حلوه جدا في السفرات اهي، تمام. بصوا المنظمات الجميله والالوان اللي تفتح النفس. بصوا معايا، ربي على عسلات البلاستيكات اللي تفتح النفس. انا بحب الحاجات دي قوي على فكره، قوي. بصوا العسل بقى ده. مش عايزه اتوهكم النهارده واخش على فلوق كبير، لا، انا عايزه نثبت بس على المنظمات، تمام. بس لما تيجي قدام عيني الحاجات دي مفيش مشكله، نبص عليها بصه، تمام. بس هو بصوا كبير واقسامه كبيره هناك. بس انا عايزاكم اليوم على المنظمات، علشان اللي عايزه منظمات ومحتاره تعالي هنا هتخلصي نفسك. اول شوفوا لون بدلتي، الكاسه لون بدلتي، حتى الكاسات بتاعت اعياد الميلاد حلوه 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 صراحه. انا احبه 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 يا جماعه، المكان ده احبه احبه. بصوا الملاحات الحلوه، وشوفوا هدولت، شو مالت الزيت ومالت شو اسمه، ايوه دولت روعه. شوفوا كنتوا سالتوني قبل كده دول بواعين دول منين، اهو من هنا، ماخدتهم من هنا، فين اهو اللي بطلع عليهم الجريلات والاكل اهو، دول وكل الاحجام، تمام، في احجام، تمام كده. يلا بقى يا بنات، باي. وانا كده هروح اختار بقى على راحتي بصوا ده عشان لو انت عندكم رايحين يعني، بصوا قاعده كده على حديقه ولا على البحر، تاخديها كده الشنطه وجواها اللي بتتفرد، وتكون هي تتلم كده في شنطه، شايفين، تفرديها وانت ماشيه بتلميها في شنطه واحده. على فكره دول لذاذ جدا، دول حلوين قوي قوي. دول برضه احتمال اخد واحده، بس خليني اتفرج على الالوان اللي انا هتعجبني. شوفوا الالوان، ده اللون البيج حلو طبعا. توب ستيكس بتوع السوشي التوب ستيكس بتوع السوشي هنا تشكيله كبيره اهو يا جماعه. اللي انا قلته ده التوب ستيكس بتوع السوشي، تمام كده. خلينا نركز شويه. تشكيله هنا حلوه قوي. دي انا عملت قبل كده عنها فلوج وريتها لكم، وعبودي قاعد يوريكم ازاي تمسكوا بيها، واللي ما بتعرفش تاخد الكبس وهكذا. علمتكم على الموضوع ده قبل كده، تمام. بس الله على العسل، الله على العسل، تريجو روعة قوي. انا عايزة فورمة بتاعت شوكليت. بصوا هنا برضو منظمات، دي كلها اللي بتتعلق. انا هاخد من هناك اللي هو بستاند بيتحط، وهاخد واحده من دول اعلقها عشان احط عليها الفوط. بصوا بنات، هتجيبي الستاند اللي انا هوريه لكم دلوقتي، وتختاري منهم دول بتتعلق عليها، بعد كده تحطي عليها الفوط بتاعه الغساله، تمام كده. لايك بقى، لايك على الفكره دي. ايدي بتاكلني يا جماعه، ايدي بتاكلني، مش قادره اصور لكم شيء. دي فورمات الشوكليت. بصوا يا جماعه، شفتوا الشوكليت اللي احنا بنعمله اللي هو الشيبس، شوكليت شيبس، ماشي. تقدروا تجيبوا صغنونه قوي دي، تحطوا فيها الشوكليت، بعد كده تفتحوه وتجمعوه، يبقى عندك شوكليت شيبس، او حتى لو شوكولاته كده صغنونه لتزيين الكيكات او لعمل الكوكيز، تمام. اوكي، دي شكلها لذيذه جدا. دي ما كانتش موجوده الاول على فكره، دي ما كانتش موجوده الاول اهي. دي حلوه قوي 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 يا بنات. كان في الوان طبعا كتير قوي. خلاص
انا قعدت احتار. انا قلت كده كده اللي عندي كده اللي هم اللي عارفين ابيض اخضر الاوف وايت الحاجات دي، لكن ما خدتش قبل كده النقشه دي اللي هو الاسود ده. تمام. فانا اخدت راي عبودي، قلت له عبودي اخد اللون ده ولا اخد اللون فين كنت مجمعاهم دول، اللون ده ده لونه على فكره حلو قوي، لون البيج مش فاتح قوي يعني حلو. تمام. كنت هاخد الطقم اللون ده كده كلهم. قال لي لا مامي خليكي على اللون ده. فانا اخدت اللون ده خلاص، استقريت على اللون ده. اخدت الاسود بكل احجامه، اخدت واحده من ديت. تمام. دي اللي هحط فيها البطوله بتاعت الكلوركس وكده او الشامبوهات مثلا، وديت بحيث يبقى كله واحد. ودي احط فيها مثلا علب الاريال او كده، او حتى افضيه فيهم. وخدت الحجم ده. تمام. احط فيه الفوط والحاجات اللي بنضف فيها المنظفات يعني. واخدت الحجم ده. تمام كده. هيطلع له حاجه يعني. وهشوف برضو دوت ساده. ده اخدنا الحجم ده بودي. شوفوا كده. خدنا الحجم ده. تمام. يبقى انا كده اخدت الحجم والالوان من الاسود. شوفوا شكله على فكره نقشته حلوه ولمعته حلوه قوي، والبلاستيك بتاعها قوي. دول قبل كده كنا جايبه منهم، وريتها لكم قبل كده زمان في المنظمات، في حلقه منظمات اللي هو الاخضر والبستيج والحاجات دي كلها. بس انا حسيت ان الاسود النقشه دي عسل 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 بصراحه. تمام. بس انا خدت الطقم كله للغسالتين اللي هحطهم فوق الغسالتين اللون ده. تمام كده. يلا لايك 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 يا بنات. كنت بتمنى ان الاقي واحده سودا تكون بغطا. تمام. بحيث ان يبقى الطعم كله اسود بغطا. بس لقيت دي. شوفوا ديت، بس هي مش سودا بس يعني محتاجاها يعني. شايفين بالغطا بتاعها عشان افضي فيها الاريال. وانا يعني تكون كده ملمومه كده فاهميني. بس هاخد واحده برضو من دي. شوفوا بقى يا بنات برضو دول حلوين قوي كده ولزاز للطلعات فاهمين، للطلعات للشاليهات لكده. شوفوا شكلهم الاطباق. بصوا شكلهم رخامي فاهمين. بصوا عسل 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 بمعنى كلمة عسل، يعني كلمة عسل صح. بصوا برضو هنا يا بنات القسم ده برضو منظمات والسلات والحاجات دي. بصوا عسل قوي. وشوفوا ديت شايفين الجمال. بحب الحاجات دي قوي. بصوا دي خدي بقى كل الوانها، الروز الرمادي الاسود البلو ده اللي هو. شوفوا عندكم البلاك البلو بلاك والبيبي بلو. بيبي بلو حلو قوي. وفي برضو ده شايفين ده درجته جميله جدا جدا. انا ماشيه كده وانتوا شوفوا بعيونكم كل المنظمات. شوفوا دول نفس بالوت الغرفه اللي تحط فيها الشرابات وتحط فيها الحاجات. ده مقسم. كل شيء وليه شيء فاهمين، على حسب المكان وعلى حسب انت هتحطي حاجتك فين. شوفوا الجمال كله. الله الله دي حلوه قوي. دي جميله جميله دي. هذه عجبتني. تمام. يا بنات انا كنت واخده دول. تمام. شكلي هغير وهاخد من دول. حسيت ان دول شكلهم هيبقوا افخم على الغساله. يعني اخد مثلا من دول 2 احلى ما اخد من 3 4 من دول فاهميني. دول كبار وهيلموا لي حاجتي كلها، وبعدين فيهم ميزه. صح يا ابوديا؟ دول احلى ولا دول؟ اكيد. طيب بصوا بنات دولت دي صغيره بدينار و800. مش عارفه الاكبر. هاخد اشوف الاكبر بكام. الاكبر دي خليها تنزلها لي اشوفها بكام. تمام. الصغيرين دول كنت واخدهم واحده ب 600. فانا بدل ما اخد 4 5 لا انا اخد من دول 2 فاهميني. يعني مثلا دي مش هستغنى عنها دي عشان محتاجه للاريال فاهميني. واخد دي كده احط فيها الحاجه بتاعتي. ولما عاوزه اغسلها بصوا اشيل عبودي ده اشيل كده اغسلها وارجعها تاني. تمام. وتنفع حتى في الفوط، يعني ممكن تاخدي انتي واحده تحطي فيها فوط بتاعتك.
تمام، يعني غسيل، حاجات في غرفه النوم وهكذا، منظمات يعني. بس انا عجبتني بصراحه، هاخد واحده كبيره واحده اصغر، او اخد الاثنين كبار. تمام، يلا. احنا رايحين هنا ايه؟ بينك بيري، ناكل ايس كريم. تمام، انا لايك، حطوا لايك بينك بيري. ايه يا حبيبي؟ لو لاحظت ربك لما ارجع اديك. وصلنا اخيرا بينك بيري. بينك. طبعا احنا جايين عشان ناخد الليمون انا وعبودي. تمام، هنا بصوا الفواكه. عبودي اخد اللوتس، اخد اللوتس وحط عليها صوص هادي، وحط عليها لوتس باودر. تمام، اهو ده طلبنا بس. تمام، دولت ودول معايا. هنروح بقى على الحساب. شوف وريني ملعب عبودي. اشوف دي شريف انا بحتاج دول كده علشان بالسيارة. عباية عبودي لوتس، الشوكولات والايس كريم نفسه لوتس، حطينا عليه لوتس باودر بسكت. ماشي، وانا ليمون. وفين منطق بابانا بعد ليمون نفسي. نعناع تكييف، انا سميته تكييف. تفضل يا عبودي. بصوا، اللي مش هيجي ياخد ده هيطوفوا، لان فعلا روعه. عارف انتعاش رهيب. عارفين ليه؟ هو ده اصلا لسه نازل 2020، ما كانش موجود قبل كده عندهم الليمون والنعناع. تمام، فجربوه هتحسوا ان انتوا لو مولعين كده ده هيطفيكم. فبجد انا مسميه تكييف. خلاص غيرت من البيستاشيو، وبعد كده هاخد من عندهم ده. يلا، مساء الورد، مساء الحب، مساء السعاده. يلا حبايبي، تعالوا اوريكم دلوقتي المشتريات اللي انا خدتها من دايسو. طبعا انا قلت لكم ان انا رحت وعملت الفلوج ده لوحده، وحطيته في فيديو لوحده، عشان يعني هو كان زحمه وكان كتير، وكنت بوريكم المنظمات كلها والحاجات اللي في دايسو. لا بحبها قوي قوي قوي، لذيذه.